Merak ediyorlar. Ne olmuş bu? لا الضيعة كم عائلة فيها؟ هون على 26. الضيعة بالأس.